السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاع تكونوا ان شاء الله على خير. نتوما تتشاهدوا هذا الفيديو. نبداو هذا الفيديو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله نديو الاجر مجموعين يا ربي. اليوم غنديروا هاد الكيكه تتجي غزاله وتتجي زوينة وتتجي هشه وزوينه، نتمنى تجربوها ان شاء الله. مقادير بسيطة. كيفاش تتجي؟ ساهله هكا العشية الكوتي مع اتاي ولا قهيوه، هاد الصيف دابا الواحد تيبغي بحال هكا كيكة ولا شي حاجة خفيفة، مابقيتيش تقدري على شي حاجة ثقيلة ديال مسمن عامر ولا. نبداو على بركة الله. كيكة بمواد تجي تبارك الله عالية. 200 غرام ديال الطحين، 3 البيضات وفاني وجوج خمارات ونص كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، كاس ديال الدانون. هرست 3 البيضات، كويسة ديال الملحة، نديرو السنيده وغادي نطلق. فاني هنا غنزيد واحد المعلقة ديال الخل، هكا تيجي القوام ديالها. صافي خلطت في هذاك الخل مزيان. المول راني دهنتو بالزبده ورشيتو بالطحين، هكا تتهزي الفوق ونخوي الخليط. هكا نوزع الخليط باش تجي مقاده. غندير الطاوه تحت منها، ما درتهاش مباشرة باش ما تحرقش ليا. الكيكه هي طابت، تبارك الله جبارة. دابا غادي نصاوبوا الصلصه ان شاء الله. باش غنديروا هاد الصلصه، هنا عندي جوج معالق كبار ديال الكاكاو و40 غرام ديال الزبدة، يعني معلقه ونص هكاك، وكاس اللاروب ديال الحليب، ونص كاس ديال السنيده. غادي ندير كلشي هنايا، السنيده بسم الله، وهذا الكاكاو والحليب، وغنديرو فوق البوطه. غندير ليه الطراب. تدوب الزبدة ويغلى شوية، صافي نساجم، وديك الساعة صافي نطفي عليه. سيمنه تاع القمح. هرست هاد العود الكردون ديال القطبان وغادي نثقبها مزيان تتهود لتحت. الصلصه ها هي غير غلات واحد 3 دقائق هكاك، 3 دقائق بعد ما غلات. شتي ها هو القوام ديالها. دابا غادي نسقيها بشوية بشوية ونرخف عليها حتى تشرب. شرب فرطاطو فين جا حتى تشرب، ونعاود نسقي ثاني تدخل في هذاك الثقوب اللي درت ليها. نخليها تشرب دابا ونعاود نسقيها. هنا الشربات شي متى تشرب تيبقى اللون تيبهات. شوية هذا الصافي. صافي دابا تنزين بهاد الفانيد اللي هكا هرستو بالكاس. يمكن لك ديري كاوكاو او اللوز ولا الكركاع اللي كان. زين تيبقى اختياري. المهم هذوك الجوج شخصيات ديروا كاوكاو ولا اللوز اللي كان كتزين منظر زوين. وغا التصوير ما عطيش الحق ديال الكيكه مباشرة، تتبان زوينة. انا مازال بانت، انا مازال شوية، كانت الكاميرا مضبه عاد مسحتها. شوف كيفاش جات. هانتوما خواتاتي كيفاش جات، تشوف ساهله ديك الصلصه تتجي زوينة، تتعجب الدراري. شوف كيفاش جات طالعه مقاده. نتمنى تجربوها، وشكرا لكم بزاف على المشاهدة ولا اللايكات ولا الكومنتات اللي تكتبوا. شكرا لكم بزاف بزاف، وما تنساوش ال like البنات. الى فيديو اخر ان شاء الله.